هذا الأحد. التذاكر تباع ب200 دينار وهناك تذاكر تباع ب1000 دينار. السوق السوداء بدأت في نشاطها، إلا أن الشيء المسجل هذه الصبيحة هو فتح 3 مراكز فقط وثلاث أبواب لبيع التذاكر، وهو ما سبب موجة غضب من طرف الأنصار، وهو ما سبب أيضا ازدحام كبير على التذاكر وتدفق الأنصار. من أمام ملعب تشاكر، كمال مهوي، تلفزيون النهار. Tickets. بالروح الرياضية، ما داموا ما استقبلونا احنا نستقبلوهم بالروح الرياضية وان شاء الله نربح. جيت 5. لا لصحابي. ان شاء الله نربحوا ب3. ان شاء الله بربي، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله بربي. بوتفليقه ثاني يعاودها لنا، يدينا نروحوا Sud Afrique نتفرجوا Coupe d'Afrique. وتحيا الوداد تاع مصغالين. شتاء بسوته. نعم جينا بك من البارح تاع الليل. Normalement على جال الخضراء يفتحوا لنا les guichets خويا. Vive l'Algérie وتحيا الجزائر، ما كان الخضراء. Vive l'Algérie. Malgré déplacement malgré risque، ان شاء الله نبروا مع الخضراء وسوداني يا سوداني ان شاء الله بقوة على جال الخضراء ابو بارك، وان شاء الله نربحوا مع ليبيا ويفرحونا وحنا فين نفرحوهم في les tribunes. وهذا تاع ال tribune مغطيه 300,000 300,000. اي مازال ما رقدناش على جال l'Algérie كما يقول لك. راك تشوف تيكيات، راك تشوف غاشي ومن دبزه ماشي. وين جيت؟ Oui خويا انا مشلف من البارح وانا هنايا، راني بايت ما شريتش والله، ما شريت يا خو لاشين. راني جاي من تبسة عجل الجزائر، واي حتى la carte. شريت ticket؟ ما زلت ما شريتش ticket. هاي الطيارة برك نحوس نحلوا لنا ال guichet تاع 20، خلينا نشرو ticket، خلينا نروح نفرجوا الماتش ونروح، ما كاين والو. لو كان يديروا كل ولاية يديروا يبيعوا كل واحد les supporters تاعو كل ستاد، ماشي هكذا la pression بزاف على الشعب خويا. 20,000 ها نشري انا نعاود نبيع، انا ما نخدم ما والو، فاهم؟ انا naviguer في ticket نبيعو ب 100,000 تاع 20,000 نبيعو ب 100,000. متبسه خويا، c'est bon خويا شريت. جيت انا 5 تاع الصباح لهنايا، تسمى انا جا لي بي بت برا والصباح جيت لهنا على جا لي بي. ان شاء الله واش راح نقول لك، احنا نحبين نربحوهم شبكة، احنا القباحه راهي شبكة خويا. على جال الفريق الوطني يفرحونا برك، يفرحونا هذا واش كاين، يفرحونا برك هذا ما كان. ان شاء الله 100,000 الجزائر ما تسواش، الجزائر l'Algérie ما تسواش. 100,000 واتروجي viva l'Algérie واتروجي. Viva l'Algérie. من جيتو خويا؟ سكيكدا. انا جينا نتفرجوا ماتش تاع l'Algérie بالحد ان شاء الله، كنا نتمناو c'est bon شرينا تيكيات. Marché noir تيكيات، جيت من عنابة شريتو ب 40، هو ب 20 mille، mais منا الماتش وصل 150. انا bien faire 40 mille هنايا. هذا كلها جا على جال l'Algérie وكلش، ان شاء الله تكون ال partie مليحة بركه. هذا ال directeur هذا ما يديرش 10 les guichets، الميزيريه هذه، الشعب راه هكذا، علاه هكذا؟ Normalement كاع كاين. هذه راهي فوضى كبيرة هنا. انا ما يجيش les guichets، علاه المنكر هذا؟ الله بربي نربحوا ان شاء الله بربي. مرحبا بكاع l'équipe nationale، مرحبا كاع ب les supporters، مرحبا كاع ان شاء الله، مرحبا كاع ب les supporters من الصحراء، من الغرب، من الشرق، من الغرب، مرحبا بهم هنا. مازال ما شريتش، راك تشوف غاشي ضارب وكذا، ما على باليش. انا حكمنا في côté هنا ورانا مريحين، هذا واش كان. جينا على 4 تاع الصباح متبسه، مازال ما باعوناش. يلا نبغوا بلادنا، نوقفوا معاها حتى الدقيقة التاليه. ان شاء الله 0 ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. جيت على 3 تاع الصباح من عين وسارة. حنا جينا من مستغانم، رانا في 3 jours هنايا، رانا فوتينا غاية في بليده. l'Algérie تربح ونكاليفو ان شاء الله بربي ونروبلوها. 50 mille، هذه هي l'Algérie. احنا نحبوا الجزائر، جينا نخدموها كي واش نديروا؟ ها من 5 تاع الصباح كاين اللي باتوا هنايا، جماعة برانيين كاع باتوا هنايا في البليده ومباتين، وما كان اللي يضربهم، ما كان اللي يهضروا معاهم. احنا كاع جزائريين، كاع نحبوا الجزائر. خويا جينا نباتنا، حاب نتفرجوا l'équipe nationale هنايا. جينا الصباح بكري على 7، les billets كان بالك دازو منا الحشار منا العياطات، البوك مازال ما شريناهمش. من ولاية باتنا جينا نتفرجوا المباراة بين، نعم مازال ما شريناش les billets، مكوفرين نشريو les billets ان شاء الله، وان شاء الله نربحوا ب 3-0 ان شاء الله. قسنطينة، ان شاء الله نربحوا 2-0 ان شاء الله ونتاهلوا la Coupe d'Afrique. وخويا ان شاء الله مقابله تكون رياضية ان شاء الله. جينا مستغانم نشرو تيكيت من البارح صاحبي، قلعنا من البارح. هاك الشارع صاري، هاك الشارع صاري. باه شرينا هادو 5 من الصباح، من الصباح شبعنا مطرق، ظهري ازرق. من 6:30 وحنا هنايا. نبيع فيه 100000، شتو 20 mille يشرو normal. بات واحد فيهم تي بات واحد فيهم تي 120000، واني نبيع فيه ب 100000. راني بايت هنا، راني من البارح وانا بايت هنا. هذه هي، و vive l'Algérie. الجمهور شباب والمنتخب الوطني يكون قوي، وان شاء الله ربحها 4-0 ان شاء الله. 2-0 وان شاء الله بربي qualifiés ونضربوا ليبيا كما ضربنا ليبيا. قصر من البليده، ونتمنى فوز الفريق الوطني 4-0 تكفينا. جيش الشعب معك يا الجزائر، والشبكة يا غزال. استقبلوهم ان شاء الله احسن استقبال، ماشي كيما هما دارونا، حنا نربحوهم ان شاء الله. انصار اتحاد البوليده نرحبوا بضيوفنا الكرام، ونتمنى مقابله تكون في القمه وتكون شيقة، وان شاء الله يمتعوا الجمهور، و viva l'Algérie. استقبلوا بحفاوه ان شاء الله، وهذوك خاوتنا، ونجوزو ماتش باب ان شاء الله، والربح علينا باينة، 2-0 ان شاء الله. انا مناصر من مناصر المنتخب الوطني، نتمنى ان شاء الله هذه مباراة تكون بين شقيقين، المنتخب الجزائري والليبي، بكل روح رياضيه، وان شاء الله نربحوا، الفوز نهدو القذافي، فوز نهدو. وان شاء الله يتوسعوا les stades ونولوا كاع بخير ان شاء الله. ان شاء الله المباراة هذه ان شاء الله تفوت مليحه، مش كيما داروا فينا هما بلا زعما نسلكوها ولا ما كان والو. ان شاء الله احنا نربحوهم بالو، ان شاء الله يفرح الشعب اليوم تاعنا ويخرج ان شاء الله يديفيلي كاع ان شاء الله. والنتيجة ان شاء الله 3-0 ان شاء الله، ونربحوا بروح رياضية ان شاء الله، ما كاينش مشاكل وما كاين حتى حاجة ان شاء الله، كما يقول لك ما تعجبش الشعب الليبي ان شاء الله. وحنا خاوه وعرب ومسلمين، والحاجة اللي تجمعنا هي لا اله الا الله محمد رسول الله. نخطو إلى الأمام بكم أنتم. صناعة الحدث تأتينا من هواتفكم النقالة، كاميراتكم، لنستقبل فيديوهاتكم.